Take it easy. Take it easy. Take it easy. لحد 9 افريل 2023، اهلا وسهلا بكم السادة المستمعين في حلقة جديدة من Take it easy، حلقة التكنولوجيا بلغتكم انتم، كما كل نهار حد من ماضي 3 لل4. محمد هميمي من قدام الميكرو كما العاده. مانيش باش نقول من خيرة صناع المحتوى في العالم العربي على خاطر العباد حفظوني. صايب بميكر، اهلا وسهلا، مرحبا بك، ça va؟ الحمد لله. نهنيك على الفيديوهات اللي تعمل فيها. عايشك. ممتازين جدا. الحمد لله. ومحليهم الوليدات الصغار كي تسالهم انا شو اسمي ينساو اسمك. معناتها الناس تتبعك وتنزل وتعمل like و même pas يثبتوا انت شنو اسمك. ما خاطر زاد اسمك معناها في الانستغرام peut-être بالنسبة للصغير ما يفهمش. هي notion وطريقة استعمال وسائل التواصل الاجتماعي تبدلت. الإنسان ولا عصر سرعة، ولا يبدا يعمل swipe، يعني ينجم ينزل على follow ويتعدى، في حين قبل كان اليوتيوب كان تقول باش تناسب عائلة، تبدا تشوف ال créateur فاش يعمل، ماهوش سهل باش انك. Bien sûr، بالضبط. هذيك علاش كانت الارقام صغيره. انا معناتها مانيش مصدق، في 3 جمعات زدت 100,000 متابع حتى في التيك توك، 100,000، 100,000. قداش وليت؟ 209,000 ولا 211,000. وليت نخرج تليفون نجيب نشوفها 210، ندخل للدار نلقاها 212، 14، معناتها عادي. اما الشرائح العمرية معناتها صغيرة على الاخر وطريقه التعامل معهم مختلفه، يعني عندي رفض السنافر في تيك توك. انت قلت تزيدوا لك 100,000، فما شكون متغشش معناها الاسبوع هذايا نقصوا له، قال نعرفش 100، قلت لي. لا كيف؟ اهلا وسهلا، اي. نقصوا لك 100. لا لا، ما اقل شوي، لا رجعوا، c'est bon، ما نقصوا. فما عبيد ما عجبهمش التبديله، اي ما لا ما نقولش ما عجبهم، اي والله bizarre على الاخر نعرف. اما ليه ليه، عادي على الاخر، déjà متوقع شوية انه فما برشا عباد يقول لك ليه امير نعرفوه في ال IT، نعرفوه في ال business، في القرايه، ماهوش هذا ال type of content اللي مستانسين بيه، donc ينحي l'abonné، ما من بعد يرجع، مش مشكله. انا معناها عهدت كي عهد لروحي اللي انا في رمضان مستحيل نهبط انا نصور في بيتي content. Par contre باش يهبط فيديو الايامات الجاية collaboration، معناها اللي هي ذيك تمشي على روحها. واضح، ممتاز. باهي، كيما العادة نبداو نحليو الشربه. حاجة بركة معناها، شو ما سالتنيش نحوالك، لاباس؟ خاطر كنت معاك قبيلة كنت عارف. نبداو كما العادة الشربه والبريك نتاع l'émission Take it easy اللي هي ال Q and A. Q&A. كما العادة في ميكر سؤالك. OK، شنو هي الجامعة اللي قرا فيها بيل جيتس وخرج منها وما كملش القراية فيها؟ ماهيش هارفارد. شكون اخر يعطي احتمالات؟ انا واحد في حاجتين، يا MIT يا ستانفورد. مش تشوتس هذيك؟ ماشاتشوستس. يا MIT يا ستانفورد، نسيت. باهي. MIT. اعطينا اجابه نهائيه. MIT. اجابه نهائيه. ستانفورد. هارفارد. عليه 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 تغلط. تعلمت حاجة معاكم هنا، نولي ما نغيرش ملامح وجهي خاطر معبر جدا وجهي. اي هارفارد، صحيح. هارفارد بعد وهو كبير عمل speech. عمل speech فيها وخذا الفاز. خرج directement باش مشى اسس مايكروسوفت. اي، وما كملش. ما كملش، ما كملش. واضح. امير. انا سؤالي من توا جي في مخي الحقيقه، اقول لك ليش. بي ال 4K شنو هي ال dimension معناها ال pouce؟ معناها تلقى 1000 1920 مثلا، 1080p هي 1920 fois 1080، ال 4K قداش محمد؟ لحظة برك، بربي عادي موزيكا شوية بلون. فضيحة كان انا نعطيك ميك الرد. باهي، 3000 حسيلو على 2000، على 2160، هي 2160. 2160 صحيح. 3000. اي. 290. خاطر شوفوا، فما 4K وفما DCI. لا لا، 4K. فما ال 4K اللي 4000 واش الفوق، وفما ال 4K DCI اللي هي اقل، اللي هي 3900. لا لا، بكري قلت 889. لا لا، 3000 و صحيح. حقيقة معناها بالرسمي. هودي واحد راهو dimension والعالم الكل موافق عليه، واحد هكا 3900 واش. انا كان تعطيني شوية وقت نجم نكلكلها خاطر هي matrice. اي في بالي باش نطلع بال HD. ما حبيتش نكلكل، انا حبيت نتفكر، مش حافظها. قداش؟ 3840 على 2160. على 2160. ايوه. واضح. سؤالي انا ايوه ساهل على الاخر، نحب اسهل طريقه نخرج بها. اعرفوا سير عليك سير عليك نتربى انا والناس. اسهل طريقه نخرج بها les codes couleur. ايه منين؟ من التصويره على الويندوز. code couleur. code couleur. هو انا الحقيقة كيفاش خرج code couleur، عندي extension معناها صابه في ال PC اللي نكتيفيها طول تطلع لك، عرفت هذيك ال color picker. اي voilà، donc ناخذ بهذيك. والا شو اسمها؟ شو اسمها؟ color picker. واضح. اي انت تحكي على code couleur نتاع تصويره كاملة ولا اي code couleur؟ انت قدامك تصويره، قدامك اي حاجة تحب تشوف ال code couleur نتاعها على ال ordinateur من غير ما تصب شيء. لا تنجم تصب. باش تصب عندها وعطاها هو ال color picker اللي هي متوافق عليه produit ويندوز معناها. واضح، effectivement هذاك هو ال Power. تمشي ال PowerToys، تختار l'application Power Color Picker اللي هي بالضبط juste من بعد تكتيفي اللي تحب تشوف اسم ال code couleur، تولي كل ما تدور يعطيك الكود نتاعك، يعطيك ال code couleur. قلت لك راك لازم كنت تعرف. ربي معناها خدمتك انت ما تعرفهاش مشكلة. هكا au moins كل واحد فينا، انا ما عملت حتى شيء، هو اي انا ما جاوبتش، هو ما جاوب على خدمته وانت جاوبت على خدمتك. معناها انا ما بيل جيتس والله ما نعرف وين نتخرج، نسيت اللي هو. هي تغلط خاطر فما برشا جامعات. لا انا غلطت بين ستانفورد وهارفارد. انا كان عطيتكم احتمالات نتصور راكم. خاطر ستانفورد، لا خاطر ستانفورد ما فيهاش IT. ستانفورد في بالي فيها كان law وفازت هكا معناها. تاع نبل، تحية اللي قراو معايا. تاع نبل. هذه كانت ال Q&A. Q&A. قبل ما نتعداو لابطال ال digital، نحب نسالكم على news كانت هبطت الاسبوع الفارط، رايكم فيها؟ شبيك تفجعت؟ ما تخافش، خرجنا من ال Q&A. حسيت باش يفك الاخبار. حتى انا حاسس. لا لا لا، الاسبوع الفارط كان هبط قرار انه باش نوخروا تطوير الذكاء الاصطناعي 6 اشهر. كنا حكينا عليه شوية الاسبوع الفارط، اما خذيتش رايكم فيه. انا الحقيقة الراي اللي هي حاجة لازم تكون موجوده، خاطر علاش؟ خاطر باش نحكيو عليها من بعد في واتساب اللي فما مشكلة نتاع privacy، راهو فما مشكلة كبيره، ما فما حتى قانون يأطر l'intelligence artificielle، ما فما حتى cadre légal اللي هي حاجة نجم تخلي الاستعمالات نتاعو تخرج على السيطره، فهمتني؟ ولهنا تولي حكاية تخوف شوي. في ميكر. انا كيما عطيت رايي مرفت، فانه فرحان برشا اللي الكبارات واعيين بالخطر. ما واحد من الكبارات تغشش، بيل جيتس تغشش. اي في بالي. قال لهم كيفاش توقفوا. normal يتغشش، خاطر علاش؟ خاطر ما investi في خاطر ما investi، مش ما investi كل شيء في OpenAI، معناتها تبع مايكروسوفت. اي خاطر المشكلة جات من GPT 4 وهو معناتها نحكي فيها مصالح. بدات تتقلق. واضح. بين بعد شوية في واتساب باش تحكي لنا باكثر تفاصيل في الموضوع هذايا. ان شاء الله. في علاقة بالموضوع هذا في نيوز محضر لنا في ميكر. اليوم باش نحكيو على التفاحة المقدومه، باش نرجع شوية للحاجات اللي تهم المستهلك. نحاولوا هكا on s'adapte. من بعد ما تحكي على التفاحة المقدومه باش نحكيو على العملاق الكوري، فضيحة صارت في شركة العملاق الكوري. لا لا مش القمر. في بالي فصل. لا لا، في علاقة ب ChatGPT. بعد بالرسمي نحكيو عليها بالرسمي. معناها انا ما كنتش نتصور انه العملاق الكوري ينجم ولا les employés نتاعو les ingénieurs يطيحوا في piège كيما هذاك. كيما العاده، تواجه وقت ابطال ال digital.